ايمن ما يخرج ليه ضربات. Vous avez pensé que c'est la fin. واحد نهار هنجي خدت بالدار، واحد نهار كنت راجع للدار، غادي تبنت يا مولات الخمار. شنو الشانو؟ حمزة صاحبي هو صاحبي حنا راه دوي علينا غير هو حمزة صاحبي هو حمزة زعما بقيت ما والو هاج وانت تمشي تجري مورا دارنا صاحبي اكرام اش هادشي المهم انا دابا شاد طريق لكازا، ولكن ما شادهاش بوحدي، شادتنا هكا. واحد مورا واحد تمشيو تيصليو. الحمد لله شكرا. اللي وجهينا هادو. يلا شويه يا صاحبي. انا اللي ما بقى حتى واحد بقيتي بوحدي. صراحه كنت ماشي على الصغيره القران. الله قال لك راه الولد خاص تقري القران. وانت فايتي تجري مورا دارنا خائده عشيره اصحابك عشيره شوف ديروا الصمته وما كاينش الفري. الله كريم ما تيستاهلش لي فورمات يقلبها فهمتي. الله يرحم بالوالدين شد بلاصتك الشرف والله هذا راه ديكلاريو باش وصلنا هذا الجندار كلشي تحشل تحتك. لا لا شي اخاك انا وجدك قدام ايوا شوفي تاع العشيره وانت فتيتي مورا دارنا خائده ايه ما تسيس فرصه اخاك راه بس بقات تسيس فرصه اش تحسوا سيس فرصه شي الدراري ما صورنا معاكم ولا الدراري والله بس فات شي حاجه. حنا مثلا باش نديرو ديك التصاور زعما راه طوموبيل شي عادي ولا شي حاجه، حنا فهمت هادشي ديالنا ما عارفين اش كاين باش تصور هادشي زعما هلو تنشوفك احمر تقلقت بزاف قول هي درت مع داك النهار. شفتو حنا دابا خا الياس اش كاينه دابا اش كاينه طمرت لك كامله. هاد البنت ديال كاس بعدا هاد البنت اللي نقولها تشوف فيك عشيره المهم ماشي عرفوا الياس اول فلوق. خلينا الانستغرام باش نطاقيوك من بعد الا اش قالت لك جيعان نقيت جيعان اش قلت لك جينا للمدرسه هنايا لقينا عندهم تنس بيسين. شنو سمعت؟ شوف اصاحبي يلا لا الا تصاحبي والله شنو كاين هادشي اصاحبي خصنا هذا درت مع داك النهار سولت على سميتها وداز البلان. كون دابا كنسمعك كنضرب الكيتار، كون دابا بلاص هادشي كنغني لك حبي. واحد النهار هنجي خدت بالي هنا نديرو الاكشن فيه ولا من الموض خونا ونبص الكاميرا. المهم قال لك اللي ما شريت نزعاش داكشي اللي بغيتها كذا كيدير مو بسم الله الرحمن الرحيم وعاش الملك جاك واعر. انا جاك داري ناقصه شي شنو هي؟ مشيخات ريسبونسابيلتي اخو الياس شي حاجه كبيره عشيرو المونتي فتي تجري مورا دارنا اخا الياس عايش برعاية صايتي والله بنتي مشرقه داكشي ما بيش على العموم واخا تحنسرنا وما درنا حتى وزه، ولكن المهم هو المشاركه. اخويا واعر هذا هو الخير عندنا. زوين زين معاك في اليد يطلع مزيان قال حبيتو بزاف تعلم ديك كولور وداكشي. اش قال لك كاين شي حاجه مليحه شي ما عندي ما نعاود لك، ولكن هاد ديالتي اخا حمزه بلا ما تدور بها تشريف الحاجه اللي عليها مدابزه كاع ما صافي عيش اخاك صافي يتبوسنا كاملين. لا الو جيتي انا حنزل اجا ولا والعار عليك ما تخليني ما نخليك
عاودي شات فيه ديك الشوكه ما ياكلش هذا البلان الاولي اجي دير هذه هم قلت هذه ديالكم ما تحكش عليكم جار ولا ماشي ديال العراسات عرسه فين هي اللعب الكبيره رضا هادشي اول مره بلادو كاينه في جوج ناديروا هادشي مع الدجاجه صاحبي علاش كل باقي ياكلوا الدجاج توصل واحد يتحط صافي ايوا الشاشري ندوروا عليكم بواحد ما تقولناش توقع عاد الله زاني هذه خروف مشوي بين اللحم وبرقوق هادي كلش الدموس شناهي لا صاحبي هذا غيتحول انا غير تما عندك بي دوز هذا مع ضير عادي بلاتي ولا هذيك هكا هضرب في الاول علاش جوج ياك ويسمعنا احمد اقسم على جوج ولا لا جوج ياك اسكت صافي اشوف لاباس شوف اسكت لا عرفت يقطع ما تقطع المسلمين لا ولا علاش قال يا باش شدوا معكم شدوا هكا ديما كتشد عقل عليها والله ما عاد كتاكل شاشيري ما شداش بالصالح شدها بالمبيع شاشيري واش هذا التقنيه من بعد ديك الساعه الله يجيك تكون كتشد شحال ما شديتي ما تيكونش هذا كومباوند افكت هادشي والله دوم معايا انا عطيتك يلا ورينا دابا الكونت ورينا لا ودابا خاص جيرة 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 لا واخي علاش بدات الكونت بونكير ما تكونش اعراض نيكست تايم شكون اللي كاين خايل ياسر شكون اللي كاين شكون المره الجايه دريما شكون المره الجايه بحال هادشي هذا صور مول العراض الجايه صور انت البارحه صاحبي كتجي تحت اول خطوه هي هذيك الخطوه الصعيبه هذا الشيء اش فاس نسيت فيها عماد هذا تدخل في الضيبه عماد دخل الديما واحد اصلا بلاتي فين جالس 20 كاع دوك الفلاحات يكونوا لاباس عليهم ما عندهاش كونت بونكير اخر فلاح لا ولد نزار تيعاود لينا واحد القصه خفنا على تكون حامضه الا كانت حامضه غادي يهبطوا على مود الدراري حمى عليه صاحبي هو يشوف شي حجره هو يكتب فيها صاحبي حمى عليا صافي وانا عبره من هذا الشيء الدراري فهمتي شي حاجه وقعت تاخذ ليش بالعمل على الدراري دابا سمع لي دابا شنو ما كاينش نعقل كيفاش حمى عليا ماشي العبره نبقى ما تصحى جماعة الحباب ماشي صاك علينا ونظام جينا سمعتي يا نظام بيجينا بيجيكم راح تخلص الكراع قلت شي صور فينا كنا زقنا سير جماعه ما يداني بخسر دلعوا من البعيد دلعوا المهم اليوم النهار قبل لي ريزولطا ديال لينسا ايوا شيري المهم صافي كنا درنا واحد بريزونطاسيون فيها حنا كاملين وعماد كان ابسون ما حضرش معنا والبروفيسور طلع لي ميساج قالت لي ما صيفطوش ليا بريزونطاسيون فيديو ما غاديش نفاليدي لك الموج حنا غنصيفطوا لها دابا بريزونطاسيون فيديو. Bonjour madame. Vous avez pensé que c'est la fin.
mais on n'a pas encore fini. Comme vous le savez, la dernière fois, on a fait une présentation par rapport à la deuxième habitude en ce qui concerne, qu'est-ce qui était le titre de la deuxième partie? Mettre l'objectif dans la tête avant même de commencer. Mais comme vous le savez, madame, il manquait un membre. C'était un grand membre, un membre qui était décisif. C'est Imad. Mais ne vous inquiétez pas. On a acheté une télévision, on a mis la présentation en fonction, on a mis les chaises et tout pour qu'on refait la présentation. Je vais appeler Imad afin qu'il soit présent. D'accord, voilà madame un téléphone pour appeler Imad. Ah, le monsieur Imad, tu dois être présent maintenant. Madame Narouni t'attend. Yallah, maintenant. Yallah, vas-y. Bonjour Elias. Bonjour monsieur Imad. Bonjour madame Haroun. Je vous laisse tous les deux. Du coup madame, j'ai pas pu venir la dernière fois parce que j'avais un entretien à Caen. Et là, je suis présent pour vous présenter ma partie dans la présentation. Sachez dès le départ où vous voulez aller. Ici l'auteur a... Le lecteur va imaginer son décès et son enterrement restreignant notre cercle. Et c'est bon pour ma partie. Et madame, parce que je suis désolé pour ne pas pouvoir assister à la séance, on a décidé, mes potes et moi, de vous écrire une chanson et qu'on va... Voilà madame Ousinizar, il est présent, tu peux le voir. Madame, d'abord la chanson, voilà. Et comme vous le connaissez madame, nous les étudiants, nous sommes dans un bateau. Nous les élèves, et dans un bateau. Le bateau, c'est la classe. Le bateau, c'est la classe. Et vous êtes le chauffeur. Vous êtes le capitaine. Et son capitaine, madame, ce bateau sans orientation dans la mer. Perdu dans la mer. Bavarde, Toute la classe bavarde, baba. La classe bavarde, baba Ahmed. D'accord, maintenant, vous allez maintenant assister à une chanson qu'on a écrite pour votre honneur. Ça marche. Je vais te Alors, 1, 2, 3. Madame, t'es la meilleure madame, on vous aime beaucoup madame, Aziz Alina madame, واليوم نهار كبير جينا نديرو بريزونطاسيون مع عماد افيك عماد جيت كنندو entretien madame t'es la meilleure madame on vous aime beaucoup madame Zizalina madame والراجع أحسن مادام ما سخيناش بكم مادام بغينا عماد ما يخرجش ليه راباج Allez madame, oui madame. Voilà madame la présentation. Nous les étudiants, nous sommes dans un voyage. Les oiseaux. Ah, stay tuned. Tous ensemble. Slama. Slama alaikum. Bye bye. See you.
اخيب كولور هي شنو هي؟ لو روج. J'ai pas abonné ou encore. On n'est même pas dans un bateau. On est dans la mer directement.